هالموظف مثلا التحق بالمؤسسه، دخل السجن، تعين على اساس انه غادي يخدم مع المساجن، راه اول حاجة كيلقاها هو كيلقى ان المسجون بقوة التجارب ديالو موجد لهذاك الموظف الجديد اللي غادي يجي، كيفاش غيدخلو، كيفاش غيتعامل معاه، شنو هي الطرق والوسائل اللي غادي يستعمل معاه باش يحاول يروضو، لان اغلبية السجناء كيحاولوا يروضوا داك الموظف اللي معاهم، باش هذه حقيقة. كل مثلا طابق فيه 600 ولا فيه 700 ولا فيه 800 ولا فيه 1000، يلاه فيه جوج ديال الموظفين، راه حتى داك الموظف راه لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني اللي بغيت نزيد نتكلم عليه هو راه المشكل ها هو الموظف تعامل مع المسجون. هذه رسالة خصوصا للموظفين اللي يلاه داخلين والموظفين اللي يلاه بداو ال service ديالهم. الشيء اكبر خطا ديرو في حياتك، كن على يقين، هو انك تتعامل مع المسجون.